السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. معلش حنبدأ قريبا، بس أعطونا دقائق قبل ما نجهز الأمور. حنتكلم عن موضوع الفيروس الجديد، بس ثواني قبل ما نعمل له ال share. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين. اليوم حنتكلم عن موضوع الفيروس الجديد اللي هو كنا بنسمع عنه كل يوم. مش حنتكلم بشكل طبيعي زي ما كل يوم بتسمعوا نفس المعلومات اللي بتسمعوها، لا، حنتكلم اليوم بأسئلة وأجوبة محددة عشان نكون أقرب للي بدكم إياه. طبعا أشكر منتدى أردنيين في أمريكا وكندا اللي قاموا بدعوتي لهذا اللقاء، وأشكر كل من ساهم وكتب عن أو أسئلته عشان يساعد إنه نوصل لأكبر عدد ونوصل للإجابات اللي بدكم إياها. في البداية طبعا بنقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. موضوع اللي بدنا نحكي عنه موضوع الساعة، والكلكم يعني يمكن صار عندكم معلومات كثيرة، ولكن في بعض الأحيان هذه المعلومات أصبحت فيها خلط، وفي ناس كثير عم بصير عندهم تشتت في المعلومات. عشان هيك اليوم طلبنا من الجمهور أو الأخوة على المنتدى إنهم يكتبوا أسئلتهم عشان نقدر نجاوب عليها. الحمد لله كتبوا أسئلة عدد كبير، وإن شاء الله حنجاوب عليها واحد واحد. وإذا عندكم أنتم أسئلة حابين تسألوها تفضلوا حطوها، وإن شاء الله أنا بحاول يعني بأسرع وقت إني أجاوبها أو بالوقت اللي بستطيع عليه. في سؤال انسأل من أول سؤال حنسألهم بالترتيب بغض النظر الموضوعية، يعني حنكون في الترتيب حسب ما سئلوا. من أخ اسمه محمد عمران، يعطيه العافية. سألنا هل هذا الفيروس صنع بيولوجي أم طبيعي، وهل يمكن صنع فيروسات بشكل عام؟ طبعا الموضوع أنا عارف من وين بيسأل هو السؤال، من كثر الأشياء اللي طلعت. بشكل عام اللي بيطلع الآن النظريات هي نظريات، ومعنى كلمة نظرية هي طريقة اللي يستطيع الإنسان أنه يحاول أنه يثبت حقيقة موجودة في الواقع، لكن ما عنده أدلة كافية. فبالتالي هاي النظريات لها بعض الشكوك أو بعض الأدلة، لكنها غير كافية لإثباتها، فبالتالي بتضل اسمها نظرية إلى أن تصبح مثبتة فبتصير حقيقة. إلى الآن ما في إثبات لكل هاي النظريات، هل هو مصنع في المختبر؟ بالعكس، حتى كل العلماء بيثبتوا إنه الشكل الجيني أو التحليل الجيني يبين إنه الفيروس هذا لم يكن مصنع مخبريا. ممكن يثبت عكس ذلك قريبا. حابب أوضح كلمة قبل ما نبدأ في المحاضرة بشكل عام. هذا الفيروس جديد يا جماعة، وكل يوم عم نسمع أخبار جديدة حتى من المستوى العلمي. فيمكن أنا امبارح كنت محضر شغلة واليوم تغيرت، لأنه في صار تغيرات طبية في الموضوع. فمش غلط أنه يطلع شيء آخر، بالعكس هذا بفيدنا أنه نعرف. لكن إلى الآن كل العلماء يجمعوا أنه هذا الفيروس ليس محضر مخبريا. السؤال الشق الثاني، هل يمكن صنع فيروسات بشكل عام؟ نعم، في فيروسات تم تصنيعها وتم تجهيزها. الفيروس ممكن في فيروسات تم تحويرها، يعني تغيير الطفرة الجينية فيها بطرق مختلفة، بسووها مخبريا عشان ما يتعرف عليها الجسم وتكون جديدة. في سؤال هلأ اجانا من الأستاذ علاء، هل جميع أعراض الفيروس تأتي مرة واحدة؟ لا. بدي أحكي وأركز على شغلة مهمة، إنه معظم الناس من 50 ل 60%، الرقم مش 100% أكيد، الدراسات بتحكي من 50 ل 60، في دراسات بتحكي 30% بكون ما عندهم أعراض نهائيا وما بيعرفوا إنهم كانوا مصابين. وهذه طبعا مشكلة حنحكي عنها لاحقا، لأنه هدول الناس ممكن ينقلوا المرض لناس تانيين مع إنه جهاز المناعة مش مبين عندهم ولا أعراض. فالأعراض اللي سمعتوها إنه بيطلع باليوم الرابع واليوم الثالث، لا، هو علميا أثبت إنه الأعراض معظم الناس اللي ظهرت عليهم الأعراض تظهر من اليوم الثاني لليوم الرابع عشر. معظم الناس، معظم الأعراض بدأت تظهر في بالمتوسط تبعها باليوم الثالث أو الرابع، okay؟ وليس معناه أنه لن تظهر باليوم الخامس أو السادس، بنحكي معظم إحنا الآن. هاي الأعراض قد تكون خفيفة، قد تكون أنا سمعت ناس بتحكي لك بتبدأ رشح، ناس بتبدأ الأعراض قد تكون أي شيء، قد تكون صداع، قد تكون وجع في الحلق، قد يكون حرارة. الحرارة عادة بتكون درجات الحرارة الطفيفة بالأعلى من المتوسط، بما معناه أنه حوالي 37.3 ل 37.8 هذا المتوسط تبعها. في ناس أظهرت حرارة أكثر، في ناس أقل. أجين نحن بنحكي عن المتوسط. المشكلة الحقيقية في هذا الفيروس أنه الآن عم تظهر أعراض ما كانت تظهر سابقا، وهدول العرضين الجديدين اللي ظهروا حديثا والناس صارت تحكي عنهم، اللي هم فقدان حاستي الشم والتذوق. هاي من الأعراض اللي ما كانت تذكر نهائيا في البداية في الصين، والآن بدأ الناس تحكي عنها. ف again نحكي إنه هذا فيروس جديد، الأشياء، الأعراض أو المعلومات اللي عم تطلع كل يوم بأول بأول، وإن شاء الله العلماء يقدروا يغذونا بهذه المعلومات. معظم الحالات بصير عندها بالأعراض طبعا أعراض تنفسية، يعني معظم الحالات نحكي اللي هي مشاكل. كثير ناس أو الأغلب الحالات ما بصير عندهم رشح، يعني سيلان في الأنف، ما بتصير هاي الحالة. في حالات سجلت لكن قليلة جدا. في حالات صار عندهم إسهال، في حالات صار عندهم وجع بطن، بس حالات قليلة، بس بالأغلب كلها حالات طبيعية. خليني بس معلش أسكر ال voice تبع الماسنجر عشان ما يصير، عفوا أنا يعني. طيب okay نكمل الآن. السؤال اللي جاءنا بعدها، تخثر الدم. في كان سؤال هل يسبب هذا الفيروس تخثر في الدم؟ لم تظهر أي دراسات إلى الآن على الموضوع. بشكل عام لا يؤثر على الدم، هو فيروس تنفسي. ممكن في حالات متقدمة من الفيروس أو من حالة المرض ممكن يوصل لهذه الحالة ويسبب لأسباب مشاكل في الدم، بس بشكل عام لا يؤدي إلى تخثر. موضوع النظريات، كثير ناس عم تسأل. احنا حكينا انه في حوالي يمكن 25 نظرية، في نظريات دحضت، في نظريات ما أنزل الله بها من سلطان. أنا سمعت أول امبارح نظرية إنه الجن هو السبب في الفيروس هذا، وواحد جاي محضر جن وطالع على اليوتيوب. يعني نظريات يعني كل again نحكي كل النظريات هاي سابقة لأوانها. الآن سؤالنا المهم ليس كيف بدأ المرض، لأنه إحنا مش حنغير في الموضوع. نعم العلماء عم بيحاولوا يجدوا ال patient zero أو المريض الأول، لأنه هذا في علم الأوبئة مهم جدا عشان نعرف كيف بدأ المرض. معظم النظريات بتحكي أنه بدأ من الخفاش لحيوان آخر، حيوان وسيط، وبعدين من هذا الحيوان للإنسان. لكن بشكل عام again هاي النظرية لسه لم تؤكد، هي أقوى نظرية لحد الآن، لأنه كنا بنعرف أنه بدأ في ال wet market اللي موجود في ووهان، في أسواق الحيوانات، وقد تكون هاي النظرية الأقوى. إلى الآن ليس هناك أي تأكيد لأي نظرية، عشان هيك مش حبدأ أحكي في الموضوع. الموضوع يعني في نظريات ما بعرف كيف مؤلفينها أصلا، تأليف خرافي. في سؤال من الأخت روزماري: هل يسبب مشاكل بالجهاز الهضمي؟ Yes، قد يسبب بعض المشاكل عندما يؤثر زي ما حكينا، ممكن يسبب إسهال، ممكن يسبب إعياء، حالات تقيؤ، لكنها قليلة جدا جدا جدا. معظم تأثيره على الجهاز التنفسي، وعشان هيك هو يعتبر فيروس تنفسي. بالله يا دكتور، عن دور الحركة وعدم فهم العزل كعدم الحركة. ناس الدكتور محمود، نرحب فيه، دكتور محمود أخصائي وموجود في مدينة تورونتو، أهلا وسهلا فيه، صديق وعزيز. الدكتور بيحكي انه لازم نتحرك. نعم، الموضوع مهم جدا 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 جدا، انك الان في وقت العزل مش لازم بس تجلس، لانه الجلوس بيؤدي الى ضعف في جهاز المناعة. عدم تحريك وتنشيط الدورة الدموية مشكلة كبيرة لجهاز المناعة. سنتكلم عن جهاز المناعة إذا سنحت لنا الفرصة، لكن يجب أن ننتبه أنه لازم نقوم بحركات لو سويدية، حركات بسيطة، حركات سهلة، حركات يعني يوغا. المهم ما نضلنا جالسين قدام التلفزيون وجنب الثلاجة، هدول الشغلتين اللي لازم تنتبهوا فيهم. الهواء الطلق، الشمس أكيد لازم يكون موجود. إذا بنقدر نطلع على ال backyard، أنا ما بشجع كثير نطلع على الحدائق العامة لأنه ممكن يصير فيها اختلاط، لكن إذا في جنبك مثلا نهر أو في جنبك حديقة ما فيش عليها مدخل للناس، أو في ال backyard تبعك أنت والأولاد يلعبوا لكم soccer أو أي شغلة هيك، يعني كل هاي الشغلات ممكن تفيد. في سؤال من الأستاذ علاء بيحكي: هل تتوقع أن ممكن نتوصل إلى العلاج قريبا؟ بدي أحكي بس هون في النقطة هاي بعمق شوية. في شغلتين المجتمع العلمي عم بيحكي عنهم والناس صار عندهم لغط فيهم، اللي هم المصل أو ال vaccine والعلاج اللي هو ال treatment. ال vaccine يعطى للأشخاص قبل الإصابة عشان ما ينصابوا، زي ال flu vaccine اللي بنسويه كل سنة، أو ال vaccine اللي أخذناه وإحنا صغار ضد الجدري أو شلل الأطفال، هذا اسمه vaccine يا جماعة. هذا اللي معظم الشركات الآن عم تتسابق عليه، لأنه هو أهم شيء، لأنه أنت ممكن تحمي مليارات من البشر. ال treatment أو الدواء يوجد عليه اللي هو يعطى للشخص المريض اللي حالته بتحتاج إلى دواء، ويوجد كتير دراسات الآن. خلينا نترك ال vaccine شوي ونحكي عن الدواء، لأنه السؤال كان عن الدواء. في عدة أدوية مطروحة على الساحة للعلماء وعم بيحاولوا يجربوا فيها. بدي أحكي شغلة مهمة هون، إنه كل الأدوية لحد الآن علميا ما في دواء لهذا المرض. أرجع أحكي، ما في دواء لهذا المرض. واضح؟ إن شاء الله يكون واضح. اللي موجود الآن حالات تدرس على المرضى، بما معناه سمعنا قبل فترة إنه الرئيس الأمريكي طلع وصرح إنه في دواء عم بيحاولوا يجربوه، الناس راحت شرت هاي الأدوية وبدت تخبي فيها في البيت. هذا الدواء اللي شريتوه يا جماعة هو دواء قديم من 1950، نهاية الخمسينات، بعد الحرب العالمية الثانية تم اكتشافه للملاريا، وصاروا يستخدموه لعدة أمراض ومنها الملاريا أهمها. الآن شرب الدواء هذا قد يؤدي إلى مشاكل كثيرة في القلب بسبب زيادة في نبضات القلب، وممكن يسبب إلى حالة وفاة. وصارت حالة وفاة في الولايات المتحدة الأمريكية لشخص تناول هذا الدواء بس عشان سمع هذه المقولة وكان خايف، هو ومرته أخذوا هذا الدواء، هو توفى ومرته لا، والآن في مشكلة كبيرة في الموضوع. فموضوع شرب أي دواء بدون وصفة طبية وبدون ما يكون الطبيب مشرف عليها خطأ فادح فادح فادح. فبحكي لكل واحد شرى هذا الدواء يروح يتبرع فيه للمستشفى اللي جنبه. please لا تشتروا أي دواء. اليوم نزل تقرير من جامعة في ملبورن، جامعة في ملبورن إنه الأسترالية، إنه وجدوا إنه الدواء اللي بيستخدم في علاج قمل الشعر بقتل الفيروس هذا في خلال 48 ساعة. مش معناه أروح أشتري شامبو تبع قمل الشعر اللي هو بنغسل فيه شعرنا إذا صار قمل وأشربه، لا يا جماعة. الأطباء هدول عم بيحاولوا يأخذوا المادة الفعالة ويحطوها على الفيروس. إذا أثبتت مفعولها في المختبر حيحاولوا يجربوها في الحيوانات. الآن إذا جربوها في الحيوانات وجدوها جيدة حيحاولوا يجربوها في ال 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 على البشر. إذا أثبتت مفعولها على البشر ساعتها حيعلنوا إن شاء الله إنه وصلنا إلى علاج. فالعلاج لسه مش موجود، في 4-5 علاجات مطروحة. نعم أقوى واحد هو تبع الملاريا، لكن again العدد لسه ضئيل والنسب يعني مش عالية. نسبة النجاح كانت في فرنسا في الدراسة اللي حطوها 27 واحد نجحوا فيها، وكانت تقصير لحالة العلاج. فهذا الموضوع عن موضوع العلاج وعلاج الملاريا أعتقد أنه جاوبنا. مؤخرا رأينا بعض القنوات الفضائية ممكن العدوى مرة أخرى من نفس المريض بعد الشفاء. خليني أحكي بس على موضوع ال vaccine. موضوع ال vaccine هو موضوع أكثر تعقيدا، وموضوع ال vaccine هم بيحاولوا الآن يجدوا طريقة أنه يمنعوا ارتباط هذا الفيروس بالخلايا تبعت الجسم بطريقة أو بأخرى. هذه طريقة علمية بدناش ندخل فيها، لكن هذا الموضوع بيحتاج إلى أشهر. اللي عم بيصير الآن في محاولة تسريع أو تسارع أو محاولة مين الأول اللي يصدر هذا ال vaccine، لأنه هاي شركات أدوية بدها تكسب فلوس أكيد، يعني مختبرات وكل هذا الموضوع بكلف. فهم بيحاولوا انهم يسرعوا في الموضوع، لكن باقل واسرع يعني وقت هذا حياخذ 8 اشهر لسنه، هذا في اسرع وقت. عادة ال vaccine باخذ سنوات، يعني ممكن سنة ونص، سنتين، ممكن 10. يعني احنا السارس مر علينا وحاولوا يسووا له vaccine وما قدروا وراح لحاله. فهذه النقطة المهمة اللي بدي أركز عليها، أنه ال vaccine هو شيء آخر، هو لقاح أو اللي يعطى للمريض عشان لا يصاب في هذا الفيروس، وهذا اللي بندور عليه، هذا اللي بدنا إياه إن شاء الله. مؤخرا رأينا أن بعض القنوات الفضائية تحكي أنه العدوى ممكن مرة أخرى من نفس المرض بعد الشفاء، فما رأيك؟ Yes، الموضوع نشر، حتى نشر في الصين في حوالي 14 ل 16% من المرضى وجد انه رجع لهم الفيروس. الان هذه عده نظريات في لها تحليل علمي. اول تحليل انه طريقه الحمض النووي او الكشف عن الحمض النووي كانت خاطئه. اثنين، الحمض النووي او الكاشف عن الحمض النووي عادة بدور على عدد، اذا ما كان العدد الفيروسات كبير ما بيشوفوا هذا الكاشف، فبالتالي اتوقع انه نزل عدد الفيروسات بعدين رجع، بس ما انسان لم يشفى نهائيا. هذا التحليل الثاني لها. التحليل الثالث انه هدول الاشخاص صدر او صار عندهم في الجسم جهاز المناعة تبعهم عمل رد فعلي او مناعي للفيروس هذا، لكن كان قصير المدى، عادة بكون اطول. في فيروسات بصير عندنا مناعة لها لمدة سنة، في فيروسات لمدة 3 أشهر، في فيروسات ل8 أشهر، في فيروسات للعمر كله. فقد يكون عند هدول الأشخاص صار التفاعل أو القدرة المناعية قصيرة جدا، وبالتالي أعيد أو رجع عندهم الفيروس، وهذا وارد جدا. إلى الآن لم يثبت علميا شو السبب، لكن again زي ما بنحكي انه هذا قد يحدث، و14% صارت حالات. الأعراض الجانبية للدواء الملاريا، زي ما حكينا دواء الملاريا هو من الأدوية المستخدمة وله مدروس جيدا، مستخدم من أكثر من 70 سنة تقريبا، مستخدم ومعروف شو أعراضه الجانبية، وأكبر مشاكله اللي هي تأثيره على القلب، وممكن يسبب مشاكل كثيرة في القلب، وصارت زي ما حكينا حالة وفاة. سؤال ثاني، هل الفيروس تطور طبيعيا أم الإنسان له سبب في تطويره دكتور؟ زي ما حكينا في البداية أخ عمر أنه لا، كل العلماء يثبتوا أن هذا الفيروس لم يتطور بالمختبر، بل هو تطور طبيعي له، وهذا بكل إثبات، يعني ما في عالم شكك في هذه. أنا عارف في نظريات بتطلع قاعدة وبنرجع نحكي أنه ما في إلها أي إثبات إلى تاريخه. حسب دراستك يا دكتور للوضع الراهن، كم تتوقع المدة التقريبية لانتهاء هذا الوباء؟ في عدة أسئلة حنجاوب على هذا السؤال. ما في أحد بيعرف، تكهنات كلها بتحكي إنه راح يكون معنا لتقريبا سنة، لكن هل سيتغير هذا الفيروس؟ هل سيضعف؟ في تغيرات عم بتصير جينية للفيروس هذا، في تغيرين صار أو طفرتين كبيرات و146 طفرة صغيرة. طفرة واحدة قد تغير هذا الفيروس كاملا. في سلسلتين جينيتين الآن موجودة، واحدة L وواحدة S، حنحكي عنهم لاحقا. فكم المدة ما حد بيعرف. هل حينتهي بالصيف؟ برضو ما حد بيعرف. معظم اللي شفناه في ال corona viruses اللي عرفناها اللي هم 7 ما بموتوا في الصيف. ممكن نحكي عن موضوع ال7 فيروسات الكورونا من عائلة الكورونا لاحقا إذا كان عندنا وقت. وهل ما صرح في الآونة عن احتمال امتداده إلى 18 إلى 3 سنوات وممكن يمتد أكثر؟ العلماء عم بيحاولوا إنه الآن أو في الواقع إنه متوقع إنه خلال سنة ينتهي، لأنه ممكن يحصلوا على vaccine وخلاص بطل إنه في مشكلة، أو زي ما سمعنا عن مناعة القطيع تصير، وطبعا هاي عليها دراسات هلأ في ناس بشككوا فيها. في سؤال، صحيح إنه ال eighth generation ما فهمت شو معنى eighth generation، بس فيروسات الكورونا هي عيلة، يعني اللي بسميه فيروس كورونا هذا خطأ، هو عائلة كبيرة، يعني زي عائلة سميث مثلا وفي عندها أولاد كتير. عرفنا من عادة في عندها كتير أولاد كلهم بصيبوا الحيوانات، 7 منهم بصيبوا البشر من هذه العائلة. ال7 هدول 4 منهم ولا عمرنا حكينا عنهم ولا سمعنا عنهم في الستينات والسبعينات، أصابوا البشر وصار عندنا مناعة طبيعية منهم، اللي هو بصير رشح عادي، انفلونزا عادية، وما حدا أصلا مفكر فيهم ولا بيعرف عنهم. الخامس اللي هو طلع السارس، كنا عرفنا عنه. السابع اللي هو ميرس اللي طلع بالسعودية، والسابع اللي هو ابن عم السارس أو أخو السارس اللي هو هذا اللي هو بسموه سارس 2 أو سارس كوف 2، هذا الاسم العلمي تبعه. وهذا شبيه كتير بالسارس من 75 ل 80% في جينات متشابهة. فمش تطور الثامن، هل آخر تطور؟ okay، التطورات كل فيروس بيصير فيه mutation، في كتير صار mutation بهذا الفيروس زي ما حكيت، انقسم إلى سلالتين، لكن في 146 طفرة صارت فيه خفيفة، لكن اللي صار سلالتين حنحكي عنهم لاحقا إن شاء الله. سؤال من صفحة الأردنيين في كندا: ما رأيك في تصرفات الحكومتين الأمريكية والكندية في معالجة الموضوع؟ طبعا معالجة أي موضوع طبي وخاصة لما يكون pandemic مش سهل. كثير ناس لامت دول وعم بتلوم دول، منها دولة الصين انها تباطأت، دولة امريكا انها تباطأت، دولة كندا انها تباطأت. تأكدوا انه هدول بيحاولوا انهم يقوموا بما يستطيعوا. انا ما بدي اضرب احد او احكي على احد، الموضوع ليس بالسهل الوضع. احنا كنا في ناس قالت بتحكي اعملوا lockdown، okay عملنا lockdown يا جماعة. الموضوع مين يستطيع انه يجيب لك اكل؟ في ناس كثير ما بيقدروا يطلعوا من بيوتهم، كبار بالسن، عاجزين، هل يموتوا؟ في واحد صار معاه جلطة، المستشفيات او ما بيقدر يروح على المستشفى، ابنه واحد ايده انكسرت، كيف بده يطلعوا على المستشفى؟ هل بده يطلب اسعاف؟ هل كميات الاسعاف او سيارات الاسعاف تكفي؟ كل هاي الامور بدها لازم يكون لها حسبان. فالموضوع مش سهل انك تعمل اي decision، خاصة لما يكون decision كبير او على كل البشر. فما في دولة في العالم، أنا بحكي ما في دولة في العالم عم بتقوم بشيء خطأ، لأنه الموضوع لسه أول مرة بصيرنا هيك. في ناس حكوا أنه التجربة الصينية كانت أفضل تجربة، قد يكون وقد يكون لا، حنظهر كل هذا الموضوع بعد سنوات. هل السويد لحد الآن ما عملت lockdown، بس هل السويد هي الصح أم الصين صح أم أمريكا صح؟ يعني ما في جواب لهذا الشيء، لأنه في ال public health لما درسناها ما كان في شيء يقول لك لازم تعمل lockdown. الحجر الصحي مهم، قد يكون في بعض أنا عندي يعني تحفظ على ما يقوم به بوضع الحجر الصحي المنزلي، لأنه ممكن واحد يطلع زهق، بده يطلع، بده يشوف العالم، بده يروح يشرب فنجان قهوة، يعديله 60 70 100 واحد برا وهو مش عارف. فهذا عندي عليه تحفظ. طيب حنكمل من الأسئلة اللي هل في سؤال اجى، هل الفيروس يموت بالحرارة؟ طبعا هذا الفيروس يمكن او السؤال له شقين، هل يموت في التسخين ام يموت في درجات الحرارة اللي برا؟ ده الفيروس هذا بموت في درجات حرارة عالية، يعني لازم توصل ل 70 80 درجة مئوية عشان يموت. فالناس اللي بتتوقع انه راح يموت في الصيف، في فصل الصيف، غير متوقع ذلك، سيخف قدرته على التفاعل او الانتقال، لانه عادة كل الفيروسات بدرجات حرارة كل ما ارتفعت درجه الحرارة كل ما خفت قدرتها على الحياة او العطاء. هو مش كائن حي فما بحيي، لكن من يعني هذا الموضوع لازم يكون نكون حذرين منه، انه درجات الحرارة ما حتأثر عليه كتير، حتخفض من قدرته على انه يعمل infection في الانسان او يعمل عدوى للانسان، لكن لا يعني انه سيموت، لانه درجات الحرارة لن ترتفع. الغليان طبعا اذا غليت المية او غليت شغلة ممكن ياسي يقتله اذا كان موجود. نظرية الماء الساخن وشرب الماء الساخن يعني طلعت هذه النظرية اللي بتحكي انه الفيروس بضل في التم او في الحلق لمدة 15 دقيقة، فلازم نضلنا نشرب ماء كل 15 دقيقة. طبعا هذا يعني ما في له اي اثبات علمي. شرب الماء شيء جيد وممتاز جدا على جهاز المناعة وبقوي جهاز المناعة ومهم جدا لجهاز المناعة، لكن لا يعني شرب الماء كل 15 دقيقة انك راح تغسل هذا الفيروس وتوديه على جهاز الهضم ويقتله، لانه الفيروس بدخل جوا الخلايا وما بتكاثر برا الخلايا وبتكاثر جوا الخلية البشرية، فما في مية راح تدخل جوا تغسله. وبالعكس يعني هلا شرب الماء الساخن شيء جيد ويمكن بيقوي الدورة الدموية، وفي بعض الدراسات بتحكي انه شرب الماء البارد بقوي الدورة الدموية. ف يعني تناقض اكيد. ما مدة هل مدة 14 يوم كافية للحجر الصحي؟ طبعا خلينا نكون واقعيين، الحجر الصحي المعترف فيه عليه الآن أنه فترة الحضانة هي 14 يوم 15 يوم، لكن هذا لا يعني أنه هذه هي الفترة الحقيقية للحضانة. ظهرت بعض الأعراض على ناس 21 يوم، فبعض الدول زودت الحجر الصحي إلى 25 و30 يوم، منهم اليابان والصين. الآن في الحالة المرضية، في الحالة الغير مرضية اللي ما ظهرت عليها أعراض 14 يوم كافية. ظهرت حالة اليوم او امبارح في في ال Lancet بتحكي انه واحد ظهرت عليه الاعراض بعد 40 يوم من ال contact مع المريض. 40 يوم. فقد تكون بعض أجهزة المناعة تختلف، لكن المتعارف عليه والمتوسط هو 14 يوم maximum. في بعض الحالات زي ما حكينا ظهرت بعد ذلك، فمدة الحجر أتوقع أنها كافية الآن، وممكن نزودها، sorry، نزودها أكثر 21 يوم في حالات. معلش أنا عشان بستخدم ال touch. طيب، في سؤال، مؤخرا رأينا في بعض القنوات، هذا جاوبنا عليه. ما سر توقف انتشار الفيروس في مدينة ووهان بشكل شبه مفاجئ؟ هل الحجر الصحي كان كافيا لهذا التوقف السريع بهذه المدة الزمنية القصيرة جدا، وخصوصا بعد وصولهم إلى رقم عالي؟ وهل تعتقد بوجود أسباب لا يراد الإفصاح عنها؟ سؤال مهم جدا. طيب، أهل ووهان عاشوا حوالي 65 يوم بدون ما يطلعوا من بيوتهم. الموضوع مش سهل، حجروا على نفسهم 65 يوم، يعني أكثر من فترة من الحضانة ل6 مرات أو 4 مرات ونص تقريبا، 4 مرات ونص لو حكينا. الموضوع كان تحدي بالنسبة لهم، وكان ما في عندهم options. ف السر واضح انه اول شيء كانوا يلبسوا كمامات في كل معاملاتهم. الشغلة الثانية انهم حجروا نفسهم بشكل طبيعي. الحكومة كانت ضاربه بيد من حديد. اللي مريض كنتوا تشوفوه كانوا يجروه، ناس كانت تتعاطف. انا بحكي لا، هذا مريض لازم يروح يتعالج، ما في وضع تعاطفي هون. في ناس بقول لك لا، حقوق الانسان، وهذا مريض هو حر بده يتعالج، هو حر بدوش يتعالج، هو حر. Again، هو حر بدوش يتعالج، بس مش حر انه يعدي غيره. فالمشكلة انه جالس في مجتمع وممكن يعدي غيره. هذه كانت اللي سووه اهل ووهان. طبعا التحدي اللي سوته الصين في مدينة ووهان كان ما كان سهل. الان اللي حكى لك انه انتهى الموضوع في مدينة ووهان، صح، عدد الحالات تقريبا تلاشى، الاصفار كانت لفترة طويلة. الان الخوف من the second wave. ليش؟ لانه زي ما حكينا في عدد كبير من الناس قد يكونوا حاملين للفيروس وما عندهم اعراض، فهذه المشكلة الكبرى اللي قد تحدث او قد تطفو على السطح قريبا. فالوضع ما انتهى في مدينة ووهان. نتمنى انه يكون انتهى ويكون اثبت انه هذا الحجر الصحي هو شيء جيد وهو الفعال عشان نقدر نتبعه. يعني هل تعتقد وجود اسباب لا يرى؟ قد يكون هناك بعض الاسباب. انا سمعت انه الناس حكوا انه عندهم اللقاح وعندهم، ممكن يعني في شغلات احنا ما بنعرفها وممكن تظهر قريبا. فان شاء الله رب العالمين نعرف الموضوع بأسرع وقت، لأنه هذا مهم جدا. هل ممكن توضيح ما الفائدة والضرورة من نظرية مناعة القطيع؟ ومن الدول برأيك التي تتبعها؟ وهل مدينة نيويورك منها؟ Okay، نظرية مناعة القطيع هي نظرية قديمة جدا، بتحكي إنه إحنا بنشوف الناس اللي ضعيفين بنية، عندهم أمراض، بنحطهم على جنب، هدول نحجزهم، ممنوع يطلعوا. الناس اللي عندهم صحة جيدة نطلعهم في الشوارع، بمرض معنا ما صحته جيدة، الجهاز المناعي عنده بيسوي مناعة، فخلص بنوقف، أنا بصير عنده مناعة، فلو اجى الفيروس مرة ثانية ما عنده مشكلة، ما بيأثر عليه. فبالتالي بصير عندنا أكبر عدد موجود في المجتمع عنده مناعة، فما بصير في تكاثر للفيروس. الآن نظرية مناعة القطيع قد تكون جيدة في بعض الحالات اللي أنت بتعرف شو نتائج هذا الفيروس. هذا الفيروس جديد يا جماعة. الآن عم تظهر نظريات أنه بيأثر بعد العلاج منه. في ناس عم بيصير عندهم مشاكل صحية ما حندخل فيها كلها. في سؤال موجود، هل بسبب عقم؟ في نظريات عم تطلع. فالموضوع جديد جدا جدا جدا. هل أنا مستعد أو أنت مستعد إنه يتجرب علينا يكون جزء من مناعة القطيع؟ في ناس كثير ترفض، والموضوع صعب جدا. هل برأيك الدول اللي تتبعها؟ ما في ولا دولة أعلنت رسميا أنها حتتبعها. كانت بريطانيا بتحاول لكنها تراجعت عن الموضوع، وما أتوقع مدينة نيويورك عم بتسويها، لأنه الموضوع شوية sensitive، مش سهل. راح يكون في عدد وفيات كبير، وراح يكون في مشاكل مستقبلا صحية، فالموضوع شوية صعب. عندك معلومات عن الدعم المالي من الحكومة وشو وضع الأدوية بالنسبة اللي عم نشتريها على حسابه، مثل أدوية السكر والضغط والكوليسترول؟ طبعا السؤال هذا من الأخ ناصر. أنا بعرف أنه في كندا، نعم كل الدول تقريبا عم بتسوي دعم حكومي. كندا قدمت دعم لعدة شرائح في المجتمع، كلها موجودة على موقع الحكومة الكندية. اللي ما بيقدر يقرأ لغة إنجليزية ممكن يدخل على Google Translate، ياخذ ال copy تبع الاسم تبع الموقع كامل ويحطه، راح يترجم له اياه من الانجليزي للعربي ويقرا شو الدعم. الدعم معظمه راح يبدا في بداية ابريل، يعني في يمكن 10 ابريل، قبل ما ينزلوه على ال CRA اللي هو منظمة الضريبة او ادارة الضريبة الدخل. والادوية، بالنسبة للادوية اللي عم بيشتريها على حسابه، هاي الادوية كلها ممكن تدخلها في ال tax تبع السنة الماضية اذا شريتها بالسنة الماضية. كل سنة بسنتها خلي معك الاوراق، ال receipt انك شريت هاي الادوية، وهاي كلها ممكن تصرح عليها في التصريح الضريبي، واكيد بتنزل عليك الضريبة. اما حيرجعوا لك اسعارها، ما اتوقع لحد الان، ما في اي شيء على هذا. مساء الخير دكتور، حياكم الله، اشكرك. هل الفيروس طور نفسه من بداية ظهوره زي ما بيحكوا؟ yes، ال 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 اللي واضح من الفيروس زي ما حكينا هو اخو لسارس 2، لسارس 1 اللي ظهر في 2002، فوضعه هو عبارة عن تطور ذاتي، عمل صم ال mutation، تغيرات الجينية، وصار في اللي صار. دكتور، السؤال اللي يطرح نفسه، ليه الحكومة ما عملت إغلاق كامل لمدة 21 يوم للحد من الانتشار السريع اللي عم نشوفه؟ زي ما حكينا يا أخي أبو هاني، إنه موضوع الإغلاق ليس بالسهل. اللي صار في مدينة ووهان، أغلقوا الدولة المدينة 65 يوم، والآن في تفكير. امبارح فتحوا جزئيا، وكانوا بفكروا انهم يفتحوا ب8/4. الآن أنا سمعت في تفكير في مدينة ووهان يرجع يغلقوها لمدة شهر كامل مرة ثانية. فالإغلاق ليس بالسهل. اللي أغلقت الصين، أغلقت مقاطعة كاملة، صح 60 مليون شخص كانوا فيها، بس الصين كلها ساعدت هذا. فلما انت بتغلق دولة الموضوع راح يكون صعب جدا. في ناس زي ما حكينا ما عندهم اكل، ما عندهم شرب، مين بده يجيب لهم الاكل، مين يجيب لهم الشرب، مين بده يوصل لك اغراضك، مين بده يودي لك اولادك على المستشفى، كيف راح تطلع، كل هاي الامور، هل في ambulance بكفي، كل هاي الامور بتاخذها بالحسبان الدولة. فالموضوع ليس بالسهل. انا مع اغلاق يكون على الاقل جزئي، بحيث انه يغلقوا المدن على بعض ويحاولوا انهم يخففوا من موضوع الترحال بين المدن. لكن ارجع اقول انه قرار سياسي صعب جدا. امريكا عم تتخبط الان، هل ممكن نغلق هذه المقاطعة وهذيك؟ الموضوع جدا صعب و complicated، خاصة في الدول الديمقراطية، الدول اللي عندهم شوية ديكتاتوريه، او الدول اللي عندهم قرار حكومي خلص، خاصة تكون مقاطعة أو نظام واحد، بيكون أسهل الموضوع. أنا بحيي هذا القرار، قرار كثير جريء ومش سهل، وفي دول اتخذته فعلا، يعني عم بحاول إنه يخفف من الحدة. كما نرى في مدينة نيويورك كله مصاب تقريبا، الأعداد كبيرة جدا. يعني أنا سمعت اليوم في حوالي 25 ألف مصاب في أمريكا جديد اليوم بس. فالأعداد yes عم بنتشر. هل هو الهدف انه نسوي؟ لم تعلن رسميا عن موضوع مناعة القطيع. أنا اللي بقصده فتح وإغلاق، فتح وإغلاق، ما حيفيد فتح وإغلاق. يا إما إغلاق كامل ما حد يطلع من بيته، يا إما لأنه فتح خلص صارت بالساعة هاي. بالعكس هلا أفضل إذا بدهم يفتحوا ويغلقوا، لأنه هلا كل الناس بتروح على راحتها على السوبر ماركت. بس لو كلهم فتحوا مثلا السوبر ماركت يوم او ساعتين، رح تلاقي كل الامم رايحة على السوبر ماركتات، فراح يصير في تواصل اكبر. فالموضوع زي ما بقول لك هو مش سهل، بالعكس هو في كتير آراء حتى علمية إنه ممكن ما يفيد. أنا معك يعني ترامب عاوز يفتح المطارات. Yes. ما رأيك في معالجة الأردن للمشكلة؟ أتوقع أن الأردن من الدول اللي أخذت قرار صارم، وأنا عملت فيديو كامل عن هذا الموضوع وأشجع ما قامت فيه الأردن والكويت نفس الشيء والسعودية الآن. الدول اللي أخذت هذا القرار، قرار مش سهل أنا بحكي، ما في قرار بتتخذه أي حكومة خطأ. أنا بحكي إنه كل دولة عم بتجرب الآن، أن الموضوع موضوع تجربة، أخذنا جزء من التجربة الصينية وعم بنحاول ننفذه. فهل هو الصح؟ هل هو الخطأ؟ الآن الأفضل أنه نتبع ما تقوله لنا الحكومة في الدولة اللي احنا فيها، نحاول نتبع. احنا في كندا الآن ما عملوا عنا، لكن بيقولوا لنا يا عمي social distance، ما تطلع برا، الناس لسه بتطلع، ما تختلط مع الناس، لسه الناس بتختلط. فأنا بشجع ما قامت فيه الأردن، ولكن المسؤولية الكبرى الآن على الشعب انه يقوم بتنفيذ ذلك، ما يلبس لي كيس زبالة ويطلع ويمشي بالشارع ولا شجرة. انا شفتها في عده فيديوهات في دول، اعتقد في امريكا، في مدينة مش عارف ايش، حاطينها واحد لابس كيس زبالة وماشي، على انه يعني ما بعرف اذا عملها fun ولا هو واقع. لكن للاسف يعني مخالفة أوامر الحكومة في هذا الشيء قد يؤدي إلى مصائب أكبر. فخلينا نكون كنا متكاتفين مع بعض الوقت هذا، وقد نساعد حكوماتنا ونكون مع يعني الشعب، إنه نكون مع بعض، نكون نحمي بعض، نحب بعض، نخاف على بعض. هذا وقت مهم. رأيك استعملوا طائرات الدرون حتى يمنعوا الناس من الخروج؟ نعم، في دول استخدمتهم، منها الصين واليابان استخدموا طائرات الدرون، وكوريا كمان استخدموا التكنولوجيا بشكل رائع جدا. عملت كمان حلقة كاملة يمكن ساعة عن موضوع التكنولوجيا اللي استخدمتها الصين في محاولة التخفيف من حدة هذا الوباء. واستخدام الدرون مهم جدا، لأنه الشرطة ممكن تمسح مسافة كبيرة بدون بسرعة سريعة وبدون ما تتحرك هي يعني. الخروج الأردن، ما فهمت. حتى يمنعوا الناس من الخروج في الأردن، الأردن راح يستعملها. ممتاز. رأينا في ماليزيا التطهير بدرون. نعم، هذا يعني استخدام التكنولوجيا هذا وقته يا جماعة. احنا عم بنسوي تكنولوجيا منذ سنوات، فلماذا لا نقوم بذلك الآن؟ هل يمكن أن يصاب شخص ويتشافى منها دون أن يشعر؟ Yes، في حوالي 30 ل 60%، الأعداد تختلف من دولة لدولة، ما بيعرفوا انهم معهم هذا الفيروس. وعشان هيك الآن في مدينة ووهان الحكومة عم بتحاول انها تعمل كشف على جميع الناس بلا استثناء، عشان يشوفوا هل عندهم كان صارت عندهم أجسام مضادة لهذا الفيروس ولا لا، وهل يعني معناها هل مرضوا ما عرفوا ولا لا. دكتور، هل تعتقد أنه في جهات معنية أخفت معلومات عن خطورة هذا الفيروس؟ قد يكون الموضوع لسه في كثير حكي، رح تظهر معلومات كثيرة. الآن أنا رأيي مش وقت اتهامات ولا وقت، الوقت عمل، ووقت الحكي لازم يتوقف الآن، إنه هذا فلان سوى وهذا فلان ما سوى وهذا خبى وهذا ما خبى، كله رح يظهر، يعني المعلومات رح تظهر. يعني لن يفيدنا شيئا خبى ولا ما خبى، عرفنا، لأنه مش حنعرف شو اللي خباه. فقد يكون، ما حقدر أنفي ولا أكد. البحرين عملوا application وسجلت كل المرضى عشان يعرفوا موقعهم، والصين عملت نفس الشيء، وكان باسم العمارة مش باسم الشقة، باسم العمارة، فال location بتعرفه وبأثر على اللي موجودين في العمارة أو اللي جنبها. أتوقع هذا حل ناجح. نعم، كندا عملوا شيء بسيط زي هيك وللأسف لغوه، ما بعرف ليش. الحكومة عملت تسكير للموقع كامل. أتوقع يفرضون كل واحد لبس كمامة ويرجعونا على الشغل، شو رأيك؟ لا، العودة للشغل، شوف لبس الكمامة مع، يعني هو أنا برأيي الشخصي again ال CDC اليوم أعلنت تخفيف موضوع الكمامة. ال CDC اللي هو مركز الاوبئة الامريكي كان رافض لموضوع الكمامة الا للمرضى او الناس اللي تعاملوا مع مرضى مباشرة. الان صار في عندهم تخفيف، صار يحكوا ممكن تلبس cloth mask. وانا من اول شخصيا، وما سمعته من الزملاء في الصين واصدقائي اللي بيشتغلوا لسه في المستشفيات، حكوا لي اكثر من مرة كمامه ثم كمامه ثم كمامه، ما تستهين في هذا الوضع، الكمامة مهمة جدا. شيء راجع لك انك تلبس كمامه ولا لا. انا عارف القطاع الطبي بيحتاج الكمامات، فليش نحن نستخدمها؟ انا الي راي اخر، القطاع الطبي مش حيروح يشتري الكمامة من البائع اللي ببيعها برا في الشارع. مفروض القطاع الطبي يكون عامل stock او بيعمل طلبيات كبيرة، هذه الطلبيات تيجي من الصين. فانا لو شريت ولا ما شريت مش حغير عليه، اكيد حخفف من ال demand اللي او حغلي السعر، بس برضو انا بدي احمي نفسي. برجع وبحكي لكم انه هذا الشيء راجع لكم، والامر كثير debatable الى الان. في كثير evidence بتحكي انه لبس الكمامة، ومنها دول مثل اليابان وكوريا و South East Asia كلهم بيلبسوا كمامات. تايوان من الدول اللي تفرض على الجميع لبس الكمامات. ال CDC وال WHO الان عم بيحاولوا انهم يخففوا من اللي بيحكوه عن موضوع الكمامات. رح نشهد انا متوقع خلال ايام تغيرات عن موضوع الكمامات، لكن انه نرجع على الشغل ونحن لابسين كمامه ما حيغير هذا الموضوع، لانه الناس اللي حتشيل الكمامة من تعبها. موضوع الكمامة مش سهل يا جماعة، خاصة ال N95 اللي بيلبسه 3-4 ساعات بنخنق، يعني نفسيا الموضوع مش سهل. هذه ال thickness تبعها كثير، ف مش حنقدر نعيش بهذا الموضوع لمدة. هل نتوقع ظهور بالسنين القادمة للي بتشافى دون اللجوء للادوية sorry، هل على هيك دكتور، على هيك دكتور نتوقع ظهور بالسنين القادمة فيروسات بمسميات أخرى كونه بتطور؟ أكيد، يعني الفيروسات بتطلع كل يوم، بس ما بصير انتشار لها بالشكل اللي احنا شايفينه. ف موضوع شيء يعني تقريبا يومي في فيروسات جديدة بتتطور. وفيروس by the way، فيروس الرشح اللي بنرشحه عادي كل سنة بتطور وبتغير، بس ما في عليه لانه ما صار ضجه اعلامية وما صار له انتشار بالطريقة اللي صار فيها وبسرعة الطريقة اللي صارت فيها الفيروس تبع الكوفيد 19. اللي بتشافى دون اللجوء للادوية تاثر نفس التاثر اللي اخذ الادوية من مضاعفات ولا ما في معلومات؟ اللي الاثار الجانبية لهذا الفيروس لسه مش معروفة يا جماعة، شو اللي بيصير بعدها؟ هل هو تاثير الادوية اللي اخذوها ولا تاثير الفيروس نفسه؟ اللي بتوقع انه متوقع انه هذا الفيروس بياثر على الخصيتين وعلى الكلى وبيأثر على عضلة القلب بشكل غير مباشر، بس معظم تأثيره على الجهاز التنفسي. الآن هل هذا هو المشاكل اللي بتصير، هل هي تأثير أدوية ولا لا؟ قد يكون. اللي صار بمرضى السارس بعد 5 سنوات من علاجهم اكتشفوا انه 90% صار عندهم مشاكل، منها مشاكل عظام ومشاكل ثانية، ويتوقع انه من الأدوية اللي أخذوها. أهم شيء القيادات السياسية في أي دولة، هذا مهم. أكيد القيادة السياسية لها دور مهم في أخذ القرار، هذا قرار سياسي مش قرار طبي. العلماء والأطباء بنصحوا القيادات السياسية، بيجوا سياسيين وبيجوا اقتصاديين وبيجوا علماء من كل المواضيع وبدرسوا الموضوع بشكل عام، وكل دولة لها طريقتها في علاج هذا. احنا الحلاقين فينا نشتغل بالكمامة وال gloves ولا لا؟ الافضل لا، لانه في قرب كبير من الناس. يعني موضوع الحلاقة تقريبا انت بتكون جنبه. فاذا الان في بعض الدراسات، وفي امبارح مستشارين للبيت الابيض الطبي، مستشارين طبيين حكوا للبيت الابيض من جامعه هارفارد وناس من جامعات عريقة انه قد ينتقل بالتنفس، مش بس بالرشح او بالعطاس او بالسعال، قد ينتقل. يعني واحد بتنفس قدامك ما عطس ممكن ينقل هذا الفيروس إليك. فحتى الكمامة قد لا تكفي للحماية. أنا بحكي إنه الكمامة تحمي، ولكن قديش بتحمي هون السؤال. شو ممكن أعراض أخرى غير التهاب الحلق والنفس والحرارة؟ طبعا الأعراض زي ما حكينا، في ناس كثير ما بتظهر عليهم أعراض، في ناس عندهم التهاب حلق، صعوبة في التنفس، هاي في درجات أو فترة متقدمة، في ناس كثير عم تفقد الحس بالتذوق والشم، في ناس تظهر عندهم إسهال، في ناس غثيان. فالأعراض قد تختلف من شخص لآخر، وقد تختلف بقدرة صعوبتها بتحمل الجسم أو جهاز المناعة. صعب جدا، وخاصة المدخنين. نعم، المدخنين أكثر ناس عرضة لهذا الفيروس لأنه جهاز تنفسي، وبرجع بحكيها، هذه فترة وجيهة وممتازة للتوقف عن التدخين، وخاصة أولئك الأشخاص اللي بيستخدموا الفيب اللي هم السيجارة الإلكترونية. السيجارة الإلكترونية أظهرت الدراسات الحالية إنه تأثير السيجارة الإلكترونية نفس التأثير اللي بيسويه الفيروس على الجهاز التنفسي وخاصة الرئتين، نفس الصورة بتطلع، الصورة المقطعية بال CT scan copy paste. فيتوقع إنه أحد أسباب انتشار هذا الفيروس في العالم اللي هو السيجارة الإلكترونية، فابتعدوا عن التدخين بجميع أشكاله يا جماعة. هل اللفحة تغني عن الكمامة؟ الكمامة تصنيعها يختلف اختلاف كلي، ال material اللي موجود في الكمامة، المسامات اللي موجودة صغيرة جدا، ما بتخلي الفيروسات تدخل وتطلع. الملابس اللي بنلبسها، الأنسجة، يعني طريقة تركيبة الأنسجة بعيدة عن بعض. فوجود اللفحة يعني أفضل من لا شيء، ولكن حتى الكمامات المنزلية اللي بنحكي عنها من قماش وهاي أفضل من لا شيء. الآن بدأت أمريكا تعلن إنه لازم كل واحد يلبس، حتى امبارح ترامب بيحكي use your scarf، انحكى إنه نلبس الكوفية أو الحطة أو الشماغ، whatever شو بتسموها، أحسن من لا شيء. لكن هذا ليس كمامة، الكمامة لازم تكون طبية. أنا عندي كمامات طبية، حورجيكم إياها. هاي الكمامة الطبية، okay، زي هيك. ناس بحكي لك تلبسها من جوا ولا من برا، دائما الأبيض لجوا والملون لبرا، في ألوان منها كثيرة. في ال N95، هاي ال N95 هاي اللي حكيت عنها، وضعها صعب، إذا بدكم بنحكي عن الكمامة لاحقا. وأنا اخترعت كمامة سهلة جدا، أو هو facial زي سيلك ما أنتم شايفينه، حاطه ب هذه ورق اللي بنحط فيه الورق الحافظ، بتحطوا فيها سلك، أو سويتها أنا برضو بطريقة ثانية على نظارة، بتثبتوا النظارة عليها ونفس الوضع بتشيلها وبتحطها. فالموضوع سهل جدا إنك تسوي شغلة في البيت، لكن اللفحة لن تكفيك أكيد. نعم بالتنفس مؤكد، نعم أكدت بعض الدراسات الآن وتوصيات للحكومة الأمريكية، فبالتالي قد يكون هذا ما كان في حكي هذا قبل أيام، بس ظهر موضوع التنفس. هل الجنس من ذكر أو أنثى أو فصيلة يتأثر الذكر أكثر من نسبة الوفيات أكثر؟ Yes، عدد المصابين أكثر slightly، يعني ببسط بسيط بالرجال من النساء، لكن عدد الوفيات أكثر بكبير بالرجال منه في النساء. شو السبب؟ again مش عارفين، يمكن يكون أسباب جينية، ممكن يكون هرمونات، ممكن نسبة المدخنين من الرجال أكثر. ف again لسه الدراسات عم تطلع، الأسباب مش واضحة. طلعت نظرية إنه النسوان اللي مسوينها عشان هيك. هل صحيح أن الفيروس يستقر أولا في الحلق ثم يروح على الرئتين، ويمكن شرب السوائل تبعده باتجاه الجهاز الهضمي؟ نظرية خاطئة 100%، لا يوجد من هذا الشيء. نعم الفيروس أول شيء يبدأ في الجهاز التنفسي العلوي، بعدين يدخل إلى الجهاز التنفسي السفلي، لكن هذا لا يعني أنه جالس في الحلق بيستنى فينا بالماء. الفيروس يدخل إلى الخلايا، وفيروس واحد يدخل إلى الخلايا بيعمل تفكيك للمحيط تبعه، وبدخل ال RNA في الخلية، وبصير ينتج RNA منه أكثر، وبعدين. وبعدين بتنفجر هاي الخلية بتطلع على خلايا ثانية، وكله هذا داخل بالداخل مش برا. دكتور، هل هناك عمر افتراضي لهذا الفيروس؟ وباعتقادك عمر افتراضي يعني بشكل عام ولا على الأسطح؟ مش فاهم السؤال. إذا على الأسطح، yes، وجدت معظم الدراسات أنه بيجلس على الأسطح بين ساعات إلى 3 أيام حسب السطح. وبعض الدراسات الأمريكية والCDC أثبتوا أنه لقوا آثار منه لمدة 17 يوم، وهذه كانت بس في ال Princess Cruise هاي اللي أخلوها، السفينة اللي أخلوها، لكن ما أثبت في مكان ثاني. في بعض الدراسات تحكي أنه بضل في المحيط تبعنا لما واحد يعطس أو لمدة 3 إلى 4 ساعات. Again، كلها دراسات، وجوده yes على الأسطح مدة طويلة، فعشان هيك لازم ننتبه للمحيط اللي حوالينا ولمس الأسطح. باعتقادك هل تنتهي هذه المرحلة بارتفاع درجات الحرارة؟ لا، لن تنتهي، ما له خص في ارتفاع درجات الحرارة. يعني الصيف لن إذا بده ينتهي مش عشان الصيف، عشان إحنا إيش بنقوم فيها من إجراءات. الصيف لن ينهي، وإثبات ذلك أنه في أستراليا موجود، في دول أفريقية موجود، صح قليل في أفريقيا، حنحكي إذا بدكم ليش أو التوقعات ليش، لكن لن ينتهي عشان الصيف. الصيف ما له خص، وهذا أثبتته الكورونا فيروس السابقة اللي هو الميرس، طلع أصلا في الصيف، السارس ضلوا في فترة الصيف، فما أتوقع أنه ينتقل فقط من العطاس، لا، ينتقل من حتى من التنفس، وهذه أثبتت الدراسات الحديثة الأمريكية أنه بنتقل بالتنفس. وجدوا كثير فيروسات موجودة للأشخاص اللي بتنفسوا حواليهم الفيروس هذا، عندهم الفيروس وجدوا عليهم. والآن ال United 100% true. Thank you دكتورة رجا. دكتورة رجا الله يرحب فيكي، أهلا وسهلا فيكي. Thank you for distributing fact, explaining incorrect. Yes, it's important. ال facts يا جماعة. المشكلة الآن عم بطلع إشاعات، يعني تأليف. أنا بحكي للأشخاص هدول اللي بألفوا إشاعات، روح ألف لك رواية، ألف لك كتاب، سوي شغلة تفيد فيها الأمة، لأنه ممكن أنت، يعني أنا بدي أحكي معلش من غيظ، ومن في ناس بينشروا إشاعات وهم على شغل المزح والضحك من هذه الإشاعات، يعني اللي طلعت وأثرت فيي كثيرا، إنه واحد ناشر إشاعة بشكل ضحك إنه الفيروس هذا بموت من الكحول، وفعلا هو بموت في الكحول اللي بتزيد نسبتها 65%، فليش ما نشرب الكحول؟ وبادي بالفيديو. وصل هذا الفيديو بطريقة أو بأخرى إلى إيران. في إيران توفي 27 شخص من أثر زيادة بنسبة الكحول في الدم بسبب خوفهم من الكورونا، ومنهم طفل. وأنا بحكي إنه هذا الشخص قتل 27 شخص، وسيحاسب إلى إن شاء الله يوم القيامة عند الله سبحانه وتعالى على ما فعله. وكل من نشر هذا الفيديو أو نشر هذا المقطع أو نشر هذه المقولة سيحاسب عند الله على ذلك، والله أعلم بقتل عمد أو غير عمد. يعني أنا مش هدخل في الفتاوى، لكن لأنه نشر الشائعة يا جماعة قد تقتل. في ناس نشروا شائعة اليانسون، في ناس صار معهم فشل كلوي من كثر ما شربوا ينسون. ما نمزح بالشغلات هاي، الشغلات هاي ما فيها مزح. وتقول أنا ما بعرف، أنا يعني نشرتها توقعا، ما فيش توقعا. إذا أنت ما بتعرف في الشغلة ما تنشرها، ما عندك مصدر. أرجوكوا أرجوكوا، أنا بحكيها الآن من بث مباشر، سنحاسب أمام الله على ما نحكيه وما نقوله، والله على ما أقول شهيد. دكتور، باعتقادي هاي المرحلة، باعتقادك هاي المرحلة الحرجة متى تنتهي؟ للأسف يعني هذا السؤال بيسألوه كل الناس، بيسألوه للعلماء واللي هم مش قادرين يجاوبوا عليه، فأنا لا أستطيع أن أجاوب. إن شاء الله يعني يقال أنها ستمتد إلى minimum 3 إلى 4 أشهر إذا التزمنا بالإجراءات اللي بتفرضها الحكومة. إذا لم نلتزم قد تتجاوز المرحلة سنة إلى سنتين، فالموضوع صعب. أتوقع أنه ظهور ال vaccine حيخفف كتير، لكن again زي ما حكينا ال vaccine بيحتاج فترة لا تقل عن 8 أشهر لسنة يعني. في 44 شركة الآن بتقوم بعمل ال vaccine أو اللقاح اللي هو يعطى للشخص قبل المرض. 44 شركة، منهم شركتين أو بدأوا بالتجربة على البشر. يعني في خطوة جيدة لكن بده وقت. انتقال الفيروس للممرضين والدكاترة دليل أن الفيروس مش سهل. نعم، للأسف القطاع الطبي بالمية من الوفيات من القطاع الطبي، وهذا شيء مخيف، مع أنه الأطباء بأخذوا حذرهم ومعظمهم قد يكون هناك نقص في الكمامات وهذا، لكن لازم نكون منتبهين. في أطباء كتير في الصين مرضوا من الموضوع، لكن لما صاروا يأخذوا حذرهم ويلبسوا ال PPE أو اللي بتشوفوهم هذا، خفت درجة المرض الأطباء إلى 0.2%، 2 بالألف بالمية. يعني الرقم كان ضئيل جدا في البداية لأنه ما كانوا عارفين شو هو الفيروس. فالآن المشكلة أنه ما في، يعني أنا شفت في نيويورك ستيتس، ما بعرف إذا في مدن تانية، بيلبسوا الآن أكياس الزبالة الدكاترة عشان يحموا نفس جسدهم من الفيروس وانتقاله على الملابس. سؤال بالنسبة للأطفال، طبعا في البداية كلهم كانوا يحكون الأطفال ما بنصابوا بهذا الفيروس، وهذا خطأ شائع. كلنا عرضة لهذا الفيروس، كلنا عرضة لهذا الفيروس، سواء صغار كبار. نسبة الشباب اللي فيروس أكثر من نسبة الكبار. نسبة الوفيات أكبر سنا، أكبر من اللي 65 فما أعلى، أكبر بكثير من نسبة الوفيات في الشباب. لكن نسبة المرضى من الشباب أكبر من الصغار. قبل يومين توفى طفل I think في United Kingdom، طفل اسمه هيك مسلم عربي، عبد الرؤوف أو إشي، عمره 13 سنة، ما عنده أي أمراض الولد، توفي من هذا الفيروس. في طفل توفي قبل يومين برضه بالولايات المتحدة، عمره شهر I think. فالموضوع انه كنا زمان بالصين ولا طفل توفي، كانت نسبة الوفيات بالأطفال 0. الآن يظهر انه في تغير، هل هو تغير جيني ام هل الناس صارت تأخذ الموضوع بسلاسة؟ لا، الأطفال يا جماعة ممكن ينصابوا، وفي حالات وفاة قد تكون ضئيلة، لكن لازم انتباه شديد جدا. والمشكلة الكبرى انه هدول الأطفال إذا ما هم يصيبوا ممكن يرجع البيت يصيب جده أو أبوه أو أمه ويسبب مشكلة أكبر، لأنه هدول جسمهم. هل ممكن أن يصبح موسمي؟ نعم، هناك بعض الدراسات ال statistics بتحكي أنه ممكن يصير موسمي ويرجع يعيد نفسه. دكتور، سمعت أنه اللقاح أخطر من المرض في فيديو شاهدته. طبعا موضوع اللقاح عليه debate كبير في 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 العالم من سنوات، خاصة اللقاح الجدري. حكوا انه بيؤدي الى ال autism وهو سبب ال autism. انا كطبيب بحكي لا، ما في منه هذا الحكي. في دراسة ظهرت ودراسة ضعيفة جدا وانكرها المجتمع الطبي، لكن في ناس كثير مؤيدين لهي الدراسة وبداوا ينشروا هاي الدراسة. لا اخفيكم انه الموضوع ليس بالسهل. ما حد حيفرض عليك تحط اللقاح في جسمك. انا لو طلع اللقاح حاخده، ما في خوف من اللقاحات اللي بتطلع الى الان، ان شاء الله راح تكون safe، لانه عادة يعني الشركات هاي بتتحمل مسؤولية كبيرة في حال لا سمح الله ظهر اي مشاكل. الموضوع مش سهل، ولحد الان زي ما حكينا ما في اي مشكلة على اللقاحات اللي موجودة في المجتمع. شكرا دكتور على المعلومات القيمة، وهناك سلام خاص لك من زميلك بالدراسة الدكتور أحمد الدباس والدكتور سائد عبيد، حياكم الله. دكتور أحمد أهلا وسهلا، صديق وعزيز، يعني بتذكروا أيام الدراسة في روسيا. مناعة الجسم للفيروس، ماذا تنصح لتقوية المناعة؟ هل الزنجبيل مفيد؟ شوفوا يا جماعة، الجهاز المناعة ما بتقوى بيوم ويومين، يعني احنا لازم نكون عارفين انه الموضوع مش عشان الفيروس الآن الزنجبيل والليمون والامور هاي، لا، بدنا نكون moderate، بدنا نكون شوية واقعيين. يعني بدنا ننتبه انه جهاز المناعة هذا الجهاز بده وقت، يعني انت مستحيل انك تنزل حالك 20 كيلو بيوم، صح ولا لا؟ يعني الموضوع خلينا عقليا، وجهاز المناعة نفس الشيء بده وقت لبنائه. فالان نبدا احسن من بكره، وبكره احسن من بعد بكره. جهاز المناعة فيه كثير شغلات، النوم السليم، عدد ساعات النوم، الراحة النفسية اللي هو stress، الأكل السليم، التغذية الصحيحة، كل انواع الشغلات اللي انت بتسمعها من الاكل الصحي مهمة، الفيتامينات، فيتامين C، فيتامين D، فيتامين B complex، كل هاي الشغلات تاخذها طبيعية افضل طبعا. عدم التدخين، عدم الشرب الكحول، الرياضة، يعني كل هاي الامور بتؤدي الى تقوية جهاز المناعة. الزنجبيل مهم، بس برضه ما بننزل زنجبيل ونسبب مشاكل في قرحة ومعده ومع، بس للعلم انه الزنجبيل اذا عندك كحه ما تاخذه. يعني اذا الفيروس ضل سنة، هذا يعني انه في محلات كثيرة راح تسكر لانه الايجارات غالية وما في دخل لحتى ندفع. انا معك، الموضوع انا راح يصير تغير اقتصادي كبير بعد. شوفوا الحياة بعد الكورونا راح لن تكون كما الحياة قبل الكورونا، هذا اكيد. في تغير عالمي كبير، الله اعلم الى اين نتجه. دول وشركات عم تنهار، شركات كبرى عم تنهار، الموضوع مش سهل، فما بالك في ال small businesses. اليوم ترامب رجع ينصح باستخدام دواء الملاريا، هل فعلا اي دليل فعال في مقاومة كوفيد 19؟ yes، زي ما حكينا دواء الملاريا في دراسة حكت، وعده دراسات الان عم بتقوم، كلها دراسات. اللي نصح فيه ترامب يا جماعة، برجع بحكي، او اللي وافق عليه ترامب وال CDC هو اللي وافق عليه وترامب اعلنه، اللي هو clinical trial، انه يبداوا يجربوه على الناس. هو ليس علاج، هو افضل علاج الى وقته، لكن ليس العلاج الوحيد، لانه بدا في بعض الحالات ما قدر يعالجها، وخاصة الناس اللي عندهم امراض قلب. قال اطباء امريكان الذين يحملون فصيلة دم O لا يصابون بفيروس كورونا لانهم يحملون مضادات اكسده. Is that true؟ في دراسة قامت بهذا، لكن لم تؤكدها دراسة أخرى، وعشان هيك لسه إحنا very sensitive من هذا الموضوع. موضوع الدراسات في موضوع فصائل الدم، في كتير دراسات بتحكي إنه فعلا فصائل الدم بتسوي شغلات كتير، حتى مثلا قرصة البعوض فبتختلف من شخص لشخص عشان فصيلة دمه. قد يكون هذا صحيح، لحد الآن هي دراسة واحدة ويمكن تكون صح. هل المكسرات تقوي جهاز المناعة؟ نعم، أي شيء بتاكله طبيعي بيقوي جهاز المناعة بشكل متوسط، يعني ما نروح هلا ناكل 10 كيلو مكسرات ونزيد دهون، فانتبهوا يعني برضه نكون moderate في الموضوع. أنا ما بعرف أخذت منكم وقت طويل، إن ساعة و7 دقائق. مدة الحجر هل هو 14 يوم وهل هو الحل؟ حكينا عنها. الحالة النفسية مهمة جدا جدا يا جماعة. الآن إحنا بنسمع أسئلة، وخاصة الأخبار ما بتفتح مكان، ما بتفتح social بيحكوا عن الموضوع هذا. الموضوع ال social، الحالة النفسية مهمة جدا جدا. دكتور محمود إذا معنا أكيد بيوافقني. ترفع معنوياتك، معنويات أطفالك، معنويات عيلتك، فهمهم انه احنا yes لازم نكون prepared، لازم نكون محضرين لهذا الشيء، بس مش معناه انه نخاف، مش معناه انه نقتل انفسنا، مش معناه انه ما نعيش، لا حنعيش وننبسط الحمد لله، كل شيء متوفر وعايشين مبسوطين، صح مش بالرفاهية اللي كنا عايشينها، ويمكن هذا بسبب قدر اللي كنا عايشينه. شو عنوان الحلقة؟ الحلقة أسئلة وأجوبة عن الفيروس الجديد. قبل فترة سمعت برنامج إنه بعد الكورونا راح ينصاب الناس بأمراض أخرى ومناعتهم راح تقل. Yes، هذه موجودة، وفي كتير الآن دراسات بتحكي إنه في كتير أمراض عم بتصير بعد الكورونا. لسه برضو ما ظهرت كل هذه الدراسات، مش عارفينها، لأنه كثرة استخدام المعقمات بقتل البكتيريا والجراثيم اللي على الإيد اللي بتعمل مناعة. الآن يعني الموضوع بدناش نكون برضو إحنا مستهترين في الموضوع. غسل اليدين هذا مفروض يكون يعني إحنا في القرن ال21 الآن، عم يعني في السبعينات والثمانينات كنا بنحلم إنه بهذا الوقت 2020 نوصل لسيارات طائرة ومش عارف شو. الآن للأسف عم نتعلم كيف نغسل إيدينا بالماء والصابون، يعني شغلة بسيطة. للأسف ناس كتير بتساهلوا فيها، وأنا برجع بحكي إنه هذه شغلة مهمة جدا. وانا بحكيها مش بس انتم يا جماعة، مش بس العالم، يعني ما تلوموا نفسكم، الاطباء نفسهم في دراسات بتحكي انه حوالي 50% من الاطباء ما بيغسلوا ايديهم بالوقت الكافي اللي هو 20 ل 30 ثانية، ومن هدول ال 50% في 20% ما بيغسلوا ايديهم اصلا، بس بحطوا شوية هيك وانتهى. فالموضوع مش بس يعني على العامة، للاسف هذا practice احنا تجاهلناه، والان good ان نتعلمه، يعني قد يكون شوي الوضع متاخر لكن افضل من لا شيء. بدي احكي بس شغله، الوضوء، ناس كثير بتحكي لي انه الوضوء بدا بديل غسل الايدين. لا يا جماعة، للاسف احنا لما بنغسل ايدينا وبنتوضا، الوضوء لما بنغسل ايدينا عادة بالماء بدون صابون وبنغسل لثواني، يعني ما بتنعد 3-4 ثواني، بعدين بنحط المية في تمنا، وهذه مشكلة اذا ما غسلت ايديك بالماء والصابون جيدا قبل الوضوء. ارجوكم جميعا اغسلوا يديكم جيدا قبل الوضوء بالماء والصابون، بعدين توضا، لانك اذا ايديك فيروسات، وبغض النظر شو هي الفيروسات، انت دخلتها على تمك على السريع، يعني احنا بنحكي عن ال mask وبنحكي عن الشغلات هاي، انت يعني ريحت الفيروس. فهو المشكلة في نقل العدوى من الاسطح عن طريق ايديك لتمك وعينك ومنخارك، هذه المشكلة. سؤال برضو سألته قبل كده، هل أنت راض عن أداء الحكومة الكندية في التصدي؟ أقولها نعم، وليست أنا ضد أي ما تقوم به أي حكومة، كل حكومة بتقوم حسب المقدرات والمعطيات الموجودة لديها. صدقا يا جماعة، إذا كنت أنت في هذا الموقع، الموقع مش سهل إنك تسكر بلد أو تغلق بلد أو تفتح بلد أو تخلي، يعني امبارح دوغ فورد عندنا في كندا بده يعيط، يعني بقول لك أنا في عندي معلومات بدي قررت إني أشاركها للناس، المعلومات اللي شاركها طبعا صادمة. الموضوع مش سهل، الموضوع يعني بوصلهم شغلات، ال decision برضه مش سهل، تسكير دولة كاملة، اقتصاد راح ينهار، الدولة راح تنهار، انت من وين بتجيب مصاري؟ الدولة من وين بتجيب مصاري؟ من ال tax. اذا الناس ما عم تشتغل ما في tax، طب انت بدك يطعموك ويدفعوا لك، طب من وين بده يدفعوا لك؟ ما هو ما في tax. الموضوع يعني بده شوية logic. انا عارف الموضوع صعب وكثير ناس بتحكي فيه، انا لو محلهم ما بعرف شو اسوي، يعني بدك لازم تستشير خبراء. اعتقد انه وصلت معلومة ان الفيروس انتقل الى القطط. Yes، اليوم في دراسة اعلنت في الصين انه في 14% من القطط المنزلية وجدوا عندها الفيروس، لكن يعني الناس عادة هذا الفيروس في الحيوانات بطريقة او باخرى انتقل لحيوان اخر، وبطريقة او باخرى انتقل لانسان، وبدا هون المشكلة، بدا ينتقل من انسان لانسان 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 لانسان. لا، لم تسجل اي حاله الا نادرا، في حاله في هونغ كونغ قبل شهر سجلوها، وقبل اسبوع سجلوا 3 حالات، والان الصين عم تفحص كل الحيوانات المنزلية، وجدوا انه 14% من الحيوانات المنزلية اللي موجودة عند الناس اللي كانوا مصابين بهذا الفيروس عندهم هذا الفيروس. لكن لحسن الحظ انه هذا الفيروس ما بنتقل من الحيوان اللي يصيب بهذا الفيروس لشخص اخر. Okay؟ يعني بدكم تنتبهوا، القطط ما بتنقل للانسان، الانسان اللي بنقل، الانسان صار عدو القطط يا جماعة. الصابون مش كله بقتل الفيروسات، الصابون العادي، اي صابون، اي صابون، صابون الجلي، صابون الغسيل، اي صابون، صابون اللي فيه ديتول، ما فيه ديتول، اي صابون بقتل. الموضوع هو انه الفيروس هذا بالذات، انا ما بحكي عن كل الفيروسات ولا البكتيريا، الفيروس هذا بالذات الغلاف الخارجي تبعه دهني، فاللي بيصير انه الصابون، كيف احنا بنحط صابونه او دواء جلي على ال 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 الاكل الدهني او الصحون الدهنية عشان يفتتها، نفس الاشي بيعمل هذا الصابون، بفتت الغلاف الخارجي وبالتالي بتفتت تماسكه بالجلد. طبعا هو ما بدخل عن طريق الجلد، هذا الشيء المهم. فأي صابون ما في مشكلة. في سؤال: هل يمكن استخدام الأجسام المضادة كعلاج؟ نعم، تم استخدام الأجسام المضادة من الناس المتعافين، والآن في أمريكا، طبعا بالصين صارت هاي اللي كتير حالات، الآن في أمريكا في مركز أبحاث كامل عم بقوم على، في واحد تبرع بالأجسام المضادة بعد أن تعافى، واستخدموا هاي، عم بيستخدموا هاي الأجسام المضادة في محاولة إيجاد علاج للمرضى، وبيحكوا إنه راح يكون في needles، 40 needles، ويحطوها على الجلد وتدخل وتعطي الاجسام المضادة. ان شاء الله يكون في هذا. الرغوه تقتل الصابون، اي تقتل الفيروس، اي صابون، برجع بحكي صابون، المهم يكون في اللي هو الصابون، يعني مش المية لحالها. الدواء، الأطفال والعدوى والموت حكينا عنهم. مدة البقاء على الأسطح، مدة البقاء على الأسطح مدة debatable زي ما حكينا، قد تكون من ساعات إلى أيام. هل هناك سلالات مختلفة؟ هذا سؤال كثير سألته. نعم، هناك سلالتين، سلالة L و S. L أكثر شراسة وأكثر انتشارا وأكثر قتلا وفتكا، S أقل. هل اللي في إيطاليا L ولا S؟ معظم الناس بترجح إنه L. هو جزء، يعني صار في طفرة بسيطة، وهاي مشكلة اللقاح يا جماعة. الخوف إنهم يسووا لقاح للي موجود والفيروس يعمل طفرة ويصيروا بدهم يدوروا على لقاح للي عمل طفرة. فاللي بيصير في فيروس ال شو اسمه الجريب، الانفلونزا اللي بتصير موسميه، انه بصير في طفرة كل سنة، فبالتالي بيضطروا انهم يغيروا اللقاح. طبعا هم بتوقعوا شو هي الطفرة اللي راح تصير السنة الجاي، فبالتالي بيسووا لقاح، احيانا بتزبط احيانا ما بتزبط. فعشان هيك بقول لك الفيروس هذا انتشر. هل إمكانية أنه تصير في طفرات جاي؟ نعم، هناك إمكانية كبيرة وما حد بيعرف كم ومتى. بعد، هل الأعراض تظهر مع بعض أم واحد واحد؟ زي ما حكينا الأعراض قد تظهر واحدة واحدة، وقد تظهر مع بعض، وقد تظهر بشدة. نسبة الناس اللي ما بتظهر عليها الأعراض كبيرة جدا، نسبة الناس اللي بتظهر عليها أعراض بسيطة هي أقل شوية، نسبة الناس اللي بتظهر عليها أعراض شديدة جدا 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 تحتاج لمستشفى حوالي 5% بس. فيعني معظم الأعراض بتكون بسيطة. الثوم، يعني هذه نظرية دكتور، هل معقول في كل العالم وكل العالم والتطور والتكنولوجيا ما عرفوا يستطيعوا دواء؟ yes، في كثير امراض يا جماعة ما في لها ادوية. السكري ما له دواء، الايدز ما له دواء، السارس ما له دواء، الميرس ما له دواء، في كثير امراض. الجريب، تعرفوا الجريب ما له دواء. يعني في كثير امراض، خاصة الفيروسات. الفيروسات اصعب كثير من البكتيريا. في بكتيريا اسمها يعني بدناش نحكي الاسماء العلمية، لكن بكتيريا بتنتقل في المستشفيات، بتقتل كل سنة 10 مليون شخص ولا حدا بيعرف عنها، ومش قادرين يجدوا لها ادوية لانه فتاكة جدا. ففي كثير اشياء للاسف، بس ما في اعلام عليها. في دكتورة كويتيه، نعم دكتورة امل اعتقد بيت الانصاري، حكت انها وجدت ان شاء الله، انا سمعت اللقاء تبعها طبعا ما وتواصلت معها شخصيا، انا عندي تواصل معها، وان شاء الله نسمع خبر قريب ان شاء الله يكون، يعني هذا امل انه يطلع هذا اللقاح او الدواء من دولة عربية. سمعنا خربطات كثير على ناس بطلعوا اعشاب وحاطين اناني قدامهم فيمتو ومش عارف ايش، وبقول لك هذه ادوية وانا بعالج 100%. كيف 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 انت مقتنع انك بتعالج يا دكتور وانت ولا حاله جربت عليها؟ كيف ولا حاله؟ ما عندك مختبر اصلا. فهذه المشكلة بهذول الناس. الدكتورة هاي بتحكي انه عندها دراسات وعندها ابحاث قديمة والان عم بتطور فيها او طورتها وعرضتها على وزارة الصحة، فان شاء الله يكون، يعني انا لا انكر، انا ما شفت الابحاث وما عرفنا عنها، يكون الموضوع قريبا. بعد كم ينتهي الفيروس لشخص مصاب مناعته جيدة اذا ما اتجه للمستشفى؟ في ناس بتكون بتظهر عليهم، ما بتظهر عليهم الاعراض نهائيا وما بيعرف انه مرض. عادة خلال 14 يوم بيروح الفيروس من جسمه عادة، هاي فترة الحضانة. لكن في ناس زي ما حكينا في حالة وجدوا فيها 40 يوم، في حالات يمكن 12% وجدوا انه زادت على 21 يوم، فبيختلف من شخص لاخر. وبدي ارجع احكي انه جهاز المناعة مهم جدا تقويته، ما نتوقع انه عشان انا شاب وانا صحتي كويسة ما عندي اي مشاكل معناها جهاز المناعة قوي، لا، بتدخن انت، بتشرب، ما بتاكل كويس، ما عندك نوم كويس، ما هذا كلها مشاكل، واعتبر حاله انه جهاز المناعة عندك مضروب، فما تتوقع انه جهاز المناعة قوي لانك شاب. هل الحامل مناعته بتكون اقل؟ ما في اي دراسات الان على الحوامل. عدد الحوامل اللي اصيبوا ليس بالكبير، لكن في حالة وحيدة بس الأم اللي أنجبت ما عدت ابنها، باقي الحالات 4 حالات أعتقد كانوا حوامل وأنجبوا وعدوا أبنائهم يعني بالولادة. ف yes يعني الحامل أكيد مناعتها أضعف، فممكن، لكن ما في أي دليل علمي. دكتور، هل الخل يعمل على قتل الفيروس؟ هون هذا، شكرا، مين؟ أبو هاني، يعطيك العافية. جيت. الخل لا يقتل هذا الفيروس يا جماعة، أنا سمعت هذه الخرافة إنه الخل يقتل الفيروس. الخل جيد لغسل الخضار والفواكه، لكن لا يقتل هذا الفيروس. هذا الفيروس عشان تغسل الخضار والفواكه اغسلهم بصابون واشطفهم كويس، وبعدين قشرهم وكلهم، وإن شاء الله ما بكون عندك أي مشكلة. الثوم، أنا حبيت أحكي عن الثوم. الثوم جيد جدا لي. أنا معلش عندي كمان ثلث ساعة live تاني مع أطفال، بدنا نحكي عن تحضيرهم أو حياتهم خلال هذه الفترة. راح أنهي بعد حوالي 10 دقائق. الثوم طبعا مشكلة كبيرة الناس عم تحكي عنه انه هو الفتاك وهو السحر، وناس بقول لك دقه وناس اغليه وناس. الثوم يا جماعة antibacterial، وهو مهم جدا لتقويه المناعة، ما بنحكي عنه شيء، لكن again ليس له اي تاثير كبير على الفيروسات بشكل عام. ما نخبص شوية وخلينا نكون واقعيين ونستمع للعلماء وللطب. ما الفيروس لي دكتور فاروق، الله، انا أقف احتراما وإجلالا، دكتور فاروق من أكبر الأطباء اللي اشتغلوا في الولاية في المملكة العربية السعودية خلال مرحلة الميرس، وكانوا من النشطاء واللي قضوا وساعدوا على القضاء على الميرس. دكتور فاروق من يعني أساتذتي فأفتخر فيه. اليانسون زي ما حكينا، تسخين الجسم، هذا ناس أنا شفتهم بالسشوار، يعني هذه خرافة لازم ننتبه عليها. الجسم يا جماعة بحاول يأقلم الحرارة الداخلية، يعني أي شيء بدخله حتى الهواء الساخن بي يعني أنا ناس ببخروا بخار ومش عارف شو، بقول لك بقتل الفيروس، ما في منه هذا الحكي، هاي كلها خرافات وخزعبلات خربشانية، فانتبهوا منها انتباه شديد، ما تخلوا الجهلة هدول يأثروا علينا. نحن شعب مثقف متعلم يعرف من أين يعرف على المعلومة. الآن الجوجل ممتاز للحصول على المعلومة الصحيحة، ادخل على المواقع فعلا علمية اللي بتعطيك معلومة صح، وإن شاء الله بتوصل إلى المعلومة الصحيحة. أنا أتشرف بوجودي أمام أستاذي وأخي وصديقي الدكتور فاروق رنجبال، طبعا إن شاء الله حنستضيفه قريبا، وأتشرف بدعوة صفحة الأردنيين في كندا وأمريكا، والشكر الجزيل لهم على إعطائي هذا الوقت والمتسع من وقتكم. وإن شاء الله إذا استحدثت أي معلومات أو وجدتم أي أسئلة عندكم ممكن تتواصلوا معي، أنا موجود بصفحتي، وأنا أتشرف بكم جميعا، وإن شاء الله نستطيع أن نتغلب على هذا الفيروس. لا أقول في النهاية إلا سبحانك تبارك اسمه تعالى جدك ولا إله غيرك ونستغفرك ونعوذ بك، وإن شاء الله ما نكون أخطأنا، فإن أخطأت فهو مني، وإن وفقت في أي معلومة فهو من الله سبحانه وتعالى. وأرجو منكم جميعا جميعا إذا وجدتم شيء جيد في هذا الفيديو أن تدعوا لوالدي بالرحمة والمغفرة، فهما من ربنا صغيرا، اللهم اغفر لهما وارحمهما وتولهما واغفر لسائر والدينا ووالديكم، والله يعطيكم ألف عافية ويبعد عنكم المصائب والفيروسات. والبكتيريا والطفيليات. والسلام عليكم.